سميرة سيدي شرات الحولي وكتبت فيه سميتها. نعمه شرات الحولي وكتبت فيه سميتها. نبيلة aussi شرات الحولي وكتبت فيه سميتها. خديجة حتى هي شرات الحولي وكتبت فيه سميتها. مروه شرات الحولي وكتبت فيه سميتها. العيالات سيدي شراو الحولي وكتبوا وتيتروا وحفظوا، والرجال مساكن باقيين يبعبعوا. قلنا باع. الظاهرة اللي ولات الاعوام الاخيرة ديال العيالات اللي ولاو كيمشيو سيدي يشريو الحولي من عند الكساب ولا من عند الفراقشي، c'est-à-dire القناس، النقاش، الشناق، وكيكتبوا فيه السميات ديالهم. Qu'est-ce qu'il y a que ça؟ وانت مشيتي دخلتي الرحبه، شريتي حولي وكتبتي فيه سميتك، قداش شاريه بقعه. ايوا دابا ملي غيتم جاي الحولي في الهوندا داخل الدرب، يقولوا الحولي ديال سميره، تبارك الله سميرة جابت الحولي اكبر من الحولي ديال خديجه. الحولي ديال خديجة جايبو troporteur في الهوندا. من الجهة الاخرى، لا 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 لا، سمحوا لي يا اخوان، هادشي راه ما عشناش، هادشي ما شفناش، هادشي راه تعداو في هاد المدايا داك الانسان. وانتم اش تقولوا في هادشي؟ واه الرجالة وما داروهاش. ميلود شرا 4 ديال الحواله، مجوج ب4 ديال العيالات، كل وحده جر ليها المتروس ديالها وما قال حتى واحد. انا الاخوان جبت واحد شريف بغى يقول شي حاجة في هاد الظاهرة ديال العيالات اللي ولاو يدخلوا السوق ديال الحولي ويعمروا الرحبه ويبيعوا ويشريوا مع النقاشه، مع الشناقه. اللهم العيالات ما يدخلوش، يدخلوا الرجالة ويدخلوا الحريفيين اللي كيعرفوا يبيعوا ويشريوا، هما اللي يتقداو. معقولة؟ الرجالة هما اللي خاصهم يدخلوا للسوق ديال الحولي. الحولي اللي كتخلي مرتك تمشي تشري لك الحولي. واش دابا دخلنا لك بالله المراة ملي غتدخل السوق قابل الحولي وتقول لي قول لي اسمك، واش ما كيشربش مالو ولا توب ديال قفطان ولا ديال جلابه؟ عافاك الشريف با مول الحولي الا ما قول له يمعمع. اويلي كيفاش قول له يمعمع؟ عندنا تيكلومون غادي نخدموه لك باش يمعمع، وراه كيمعمع مالو كيهرنط. لا لا سمحوا لي، بالنسبة للفتيات خليكم وطافلات، خليكم في هادشي ديال البيجامات، القيصريات، يعني الحلويات، وانتم دخلتوا حتى للرحبه وزعمتي وشريتي حولي وكتبتي فيه سميتك تيترتي. نشوفوا هاد الشريف الاخر تا واش غيقول في هاد المسالة. واحد النقطة نوصي الناس، نوصي السواق كاملين، إلا شافوا العيالات داخلين يحترموهم، حيت فيهم مواتنا، فيهم خواتاتنا، فيهم صحاباتنا. فيهم مواتنا وخواتاتنا مرحبا، ولكن كيفاش فيهم صحاباتنا سعادة الكساب ولا ما تنقاش؟ تا كيفاش فيهم صحاباتنا ناري؟ لا لا والله العظيم الا حشومه كاع، حشومه المراة تمشي تدخل للرحبه وتخالط مع الرجال وتبدا تتقلب على الحولي وباغا تشري الحولي الا لظروف ما، الله يحسن العوان. ولكن لا عندك خوك، عندك الزوج ديالك، عندك باك، هو يتكفل لك، هو يكون الكليف ديالك، الفكيل ديالك، الكفيل ديالك باش يشري لك هاد بوركابي ديال الحولي اللي باغا تكتبي فيه سميتك. وحده دابا مشات دخلت للسوق، ايوا شوفوا واش باركا ديروا، تصور لينا في واحد ال qualité ديال الحولي جبناها من بنغلاديش، دارت لينا شوها. ضحكوني هاد الحواله هادو، الشكل ديالهم عجيب غريب، عامرين شحمه، ديك البلاصة كلها عامرة شحمه. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. واش دابا تبانت لك هذيك البلاصة؟ ادوي خليتي الدياله، مشيتي للدياله direct، خليتي الركابي، خليتي الملج، خليتي الصيقان ومشيتي للدياله. شوية تتوصلي لينا زعما. حولي هذاك داخل من بنغلاديش على شكل فرماجه من l'arrière ديالو normal، شوهتينا. بحال الشكل ديال الدروه ديال الجمل، هذه الدروه ديال الخروف. المهم انا سميتها بحال هكا، هما كيسميوها الليا ولا ما نعرف شنو كيسميوها، ولكن هاد الحولي هذا، هاد الفصيله غتعجب الناس اللي كيحمقوا على الشحمه اكثر من اللحم. الله يهديك يا شريفه، الله يهديك، الله يهديك. راه هادشي علاش قلت لكم العيالات خاصهم يبعدوا من هادشي ديال الحولي ويمشيو يقلبوا على الحواله وباغيين يشريو الحولي. دابا بدات مشكلة هادي، دابا بدات تورينا حنايا حشمت ندوي l'arrière ديال الحولي. شو ما دارت ليه هريرة هكا قلتي ما تصوري، ورينا وجهه، مورينا l'arrière ديالو. ها ال échantillon ما كيعرفوش يشريو. تحك لي في راسهم قبل اي وحده فيهم 46. اشنا ما كيتصابون هما تفصيله. الرجالة اللي كيدخلوا للسوق ويتلاقاو مع الرجال ويمشيو ويقلبوا الحولي ويعرفوا كيفاش يقلبوا الحولي، حولي المزيان من الحولي ما مزيانش بزاف. لا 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 لا، سمحوا لي، les femmes arrête de stationner à côté de الرحبه، non. الله يرضي عليكم الاخوان، واحد الحولي شراتو نسيبتي، التمعميعه ديالو شكينا فيها anormal، وبغينا نديوها للمختبر باربار باش يعطينا خبر في هذا النظر. لكم الصورة اوسع من النظر. انا جاني بحال صار تحديد، جاني مقرقر، الصوت عندو لا يبشر بخير. اش بان لكم في هذا الصدد؟ واحد الحلوي اخر شراتو ربيبتي، اخوان الله يرضي عليكم، شاده شي كحبه كان يضرب الشقوفه بكري، الا ما قولوا لنا شنو نديروا ليه باش يتسرح له الصوت ديال التبعبيع ديالو. اجاني بحال وحلت لي التمعميعه، بحال بغى يدوي، بغى يقول شي حاجة، او يرجع كحب ومعمع، ما يكونش كان مبلي. ويه ويه ويه، تمارت فين هاد الحولي اللي جالس كيعلف في هادشي ديال الفاكهة، كيضرب على الفواكه الجافه، ما نلقاوش حداهم شي بلاصة، ونمشي غنعلف معاهم من هنا ان شاء الله الرحمن الرحيم. الصيف يولي عندي السكواط واط واط. وهذا هو الحولي اللي مبرع وإلا فلا، واه كيضرب ليا في الفاكهة ايامو كلها عواشر. حنا الشراك ما كنشوفوه غير من العيد الصغير العيد الميلود. حولو غالي، حولو داير الثمن، وقول لي كيعلف هادشي ديال الفاكهة، اوا ما كاين باس. اخواني اخواتي، وصلنا لنهاية ديال ال réaction ديالنا ديال اليوم. سمحوا لنا هاد الزربه لان مشارجي واحد ال voyage ديال العتارس، غادي بيه ان شاء الله للقيسر ان شاء الله الرحمن الرحيم. غادي نروحوا الليلة ان شاء الله، وعندنا شي حاجة من هذوك ديال 1000 درهم، اللي بغى شي حاجة يتصل بينا على الرقم الخضر 00 00 0100 0 0000 0 0. هذه صفار تا ديال السي الحسين. تنساوش ديروا ديك j'aime الفيديو، commentaire زوين، اللي ما مشتركش يشترك، ما تنساوش تفعيل زر الجرس باش ديما يوصلكم اي جديد من الهوط ديالي. كذلك ما تنساوش تصليوا على رسول الله، ثم صليوا على رسول الله على طيب الصلاة وازكى السلام. كان معكم مزنزنكم الذي يزنزنكم. السلام عليكم.